لك يا فوزية، شو صاير معك؟ صار لي من أول ما جيت لعندك أنت وعم تبكي. أنا ما بفهم ليش هالأشياء ما بصيروا إلا معي أنا. أشياء مثل شو؟ شو صاير معك؟ امبارح تعرفت على شاب مثل القمر، جمال كمال طلي مش ناقصه شيء. ايه شو صار؟ وقعدنا سهلنا كل الليل وتغنجنا وتبوسنا وكل شيء. ايه وبعدين؟ تخيل انه رجعت على البيت بعت لي بال SMS bonne nuit chérie. لحد حتى اشوفه اليوم ما بعرف شو صار له، صار يعصب ويتسمسم ويعيط. طب ليه بقى ليه؟ قال شو قال؟ ليه بعدك لابسه وش البلباله لهلا؟